أهلا وسهلا فيكم. اليوم كلامنا عن أسلوب وتكتيك جديد في كرة القدم، هو أسلوب مخيف. ولما أقول مخيف يعني حرفيا مخيف، يثير الرعب في نفوس الخصوم عندما يطبق بطريقة صحيحة وفعالة. هذا الأسلوب هو أسلوب الجيجن بريس أو أسلوب الضغط العالي. أسلوب اعتمده الكثير من المدربين خاصة في السنوات الأخيرة، أشهرهم أو أولهم في العصر الحديث هو بيب جوارديولا. ولكن بيب جوارديولا ليس هو أول من خلق هذا الأسلوب، بل أخذوه من مكان آخر. خلونا نشوف كل تفاصيل أسلوب الجيجن بريس أو الضغط العالي، تاريخ نشأته، تطوره، وأهم المدربين اللي استعملوه وتأثيرهم على البطولات وعلى إنجازات الفرق. إذا أول من استعمل أسلوب الضغط العالي كان الهدف منه مثل ما الكل بيعرف عملية استعادة الكرة بأسرع وقت ممكن عندما نخسر الكرة. هي عملية ارتداد على الهجمة المرتدة، يعني تستبق الأحداث وتمنع تعرض فريقك لهجمة مرتدة عن طريق الضغط العالي. وهذا قلل عدد الأهداف المتلقاة من هجمات مرتدة في دوري الأبطال بالعشر سنوات أو ال15 إلى النصف. تخيل عزيزي، عملية الضغط العالي مع كل المدربين اللي أصبحوا يعتمدوها قللت عملية تلقي الأهداف إلى النصف. رقم كبير جدا، أكبر من أنه نتخيله. هذا إن دل على شيء يدل على فعالية هذا التكتيك، ولكن عليه أن يطبق بشكل سليم. وهو الأسلوب اللي اعتمده المنتخب أو الكرة الهولندية بشكل عام، وكانت البداية حوالي سنة 1960. والآن بعد هيدي المعلومة بإمكانك ربط الأمور ومعرفة ليش جوارديولا أو كيف فكر جوارديولا بهذا الأمر. جوارديولا اللي كان متأثر كثيرا بالكرة الهولندية وكرويف وأسلوب تدريبه ولعبه، أخذ من هذه الكرة وأسلوبها فكرة الجيجن بريس وأدخلها إلى أسلوب جديد، أسلوب التيكي تاك. إذن أسلوب ببدايته كان يعتمد على الضغط الكثيف والعالي جدا على لاعب الخصم عند فقدان الفريق للكرة، والاتجاه للضغط على اللاعب الذي سيستلم الكرة. بهذه الحالة مثلا تتجه الكرة إلى اللاعب رقم 5، والفكرة هنا عملية ضغط كثيفي بعدد كبير أو أكبر عدد من اللاعبين ممكن على اللاعب رقم 5 عند استلامه للكرة، لأنه راح يكون في هذا الوقت يحاول السيطرة على الكرة، يحاول التمرير بلمسة واحدة. والفكرة أنه هذا اللاعب مع كل هذا الضغط لن يستطيع تمريرة طويلة دقيقة للاعبين المتاحين من زملائه. إذن عملية ضغط كبيرة سريعة وبشكل كثيف على اللاعب الذي سيستلم أو في عملية استلامه للكرة. هذه كانت الفكرة الأولى، والهدف منه كما ذكرنا استرجاع الكرة بأسرع وقت ممكن. نتذكر الكلام الكثير حول جوارديولا وفكرة أنه كان يضع للاعبينه لا أدري 10 ثواني 15 ثانية بعد خسارة الكرة عليهم خلال هذه 15 ثانية استرجاع الكرة. ولكن عندما نتكلم عن الجيجن بريس علينا بكل تأكيد أن نتكلم عن يوب هانكس مع بايرن عام 2013 وهانزي فليك مع بايرن عام 2020. يوب هانكس مع بايرن عام 2013 أبقى على فكرة الضغط، ولكن غير قليلا أسلوب الضغط أو كيفية الضغط. مثلا بدلا من استخدام 3 أو 4 لاعبين للضغط على اللاعب اللي سوف يستلم الكرة، يوب هانكس مع بايرن عام 2013 قرر الإبقاء على فكرة الضغط العالي، ولكن غير قليلا أسلوب أو كيفية الضغط على اللاعب الذي سوف يستلم أو استلم الكرة. لذلك بدل من استخدام 3 أو 4 لاعبين للضغط على اللاعب رقم 5 مثلا اللي راح يستلم الكرة قريبا، يوب هانكس قرر أنه يستخدم لاعب واحد للضغط على هذا اللاعب لمنعه من الاستلام بشكل صحيح أو ربما قطع الكرة مباشرة. ولكن بنفس الوقت قرر الضغط على كل اللاعبين المتاحين للاعب رقم 5، يعني كل زملائه سيتم الضغط عليهم ويمنع كل الخيارات المتاحة للتمرير. وبهذا الشكل سوف يضع اللاعب رقم 5 بمأزق كبير، وما بالك انه يرجع يمرر الى الخلف او يلعب كرة طويلة سيتم قطعها. يعني الموقف سيكون صعب جدا
على اللاعب رقم 5 بهذه الحالة. كما ذكرنا بيب جوارديولا مع هذه الفكرة في أسلوبه الأكبر، أسلوب التيكي تاكا، استطاع الحصول على خماسية أو سداسية مع برشلونة. يوب هانكس بهذه الإضافة وهذه اللمسة استطاع الحصول على ثلاثية عام 2013، ومن ثم جاء هانز فليك عام 2020 لينقل تكتيك الضغط العالي إلى مستوى آخر، مستوى أعلى بكثير من العدوانية والشراسة لافتكاك الكرة. عملية الضغط كانت مخيفة جدا مع هانز فليك. الأظهرة كانوا يصعدوا كثيرا خاصة ديفيز، وفي تلك الفترة جوشوا كيميتش وكل المدافعين. لا يوجد لاعب حر للفريق الأحمر بهذه الحالة، كل اللاعبين مراقبين، ضغط كبير جدا، ضغط مخيف. اللي ساعده أيضا هو وجود حارس مثل مانويل نوير اللي كان أيضا يساهم بهذا الضغط بشكل غير مباشر، وتقدموا إلى خط الوسط اللي يمنع كل احتمالات للعب كرات طويلة سيكون مانويل نوير موجود لقطعها. السلبية الوحيدة بتكتيك هانز فليك انه هذا التكتيك او هذا الاسلوب كان فعلا اقصى ما يمكن من عملية الضغط العالي. هناك فخ بهذا التكتيك، هو عليك ان تعرف متى تتوقف عن الضغط وتتراجع لتنظم صفوفك، لانه هذا عملية الضغط سوف تخلق لا مركزية كبيرة في مراكز اللاعبين. من شأنه إذا استطاع الفريق الخصم القيام بتمريرة أو تمريرتين بشكل جيد وكامل، فأنت راح تكون بموقف صعب جدا وعلى مشارف تلقي هدف لا محالة. لذلك الفخ هو أن تدرك متى تتوقف عن الضغط العالي وتتراجع لترميم الصفوف. هذا الأسلوب يأخذ مخاطرة كبيرة، وهانزي فليك تعرض للكثير من الأهداف عن طريق هجمات مرتدة، وتعرض لأهداف ضائعة بسبب مانويل نوير وإنجازات مانويل نوير اللي كان سبب رئيسي بوصول البايرن إلى نهائي تشامبيونز ليج عام 2020، لأنه بهذا الأسلوب الضغط العالي الكبير جدا تلقى بايرن الكثير من الهجمات، ولكن مانويل نوير لحسن الحظ كان موجود. لم أرد أن أنهي هذا الفيديو من دون ذكر يورجن كلوب وكل ما فعله لإدخال تكتيك الضغط العالي في ليفربول والفرق الإنجليزية بشكل عام. إذا عجبك الفيديو ما تنسى تضغط لايك، تشارك المحتوى وتترك تعليقك وتقييمك لهذا التكتيك، وانتظرونا بفيديوهات جديدة مع تكتيكات كروية أخرى. إلى اللقاء.